بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأسعد الله أوقاتكم بكل خير. أولا أعتذر عن الغياب الطويل، ولكن لظروف خاصة وكنت مسافر في بعضها. هذه القصيدة بعنوان يوم الأسير. الأسير الفلسطيني قرروا له يوما ليس احتفالا ولكن للذكرى، فكتبت هذه القصيدة وجمعت بها أمورا كثيرة. أقول فيها: بالمسك أبرك والعبير، بالمسك أبرك والعبير في يوم تكريم الأسير، بالشعر أنزف صارخا وأبثه عبر الأثير، وأسوق عذري غائبا عن مشهد الحفل الكبير. يا رب فك قيوده والله منتقم نصير، في سجن عوفر صامد في وجه جلاد حقير، أخواتنا في سجنهن بصحبة الطفل الصغير، هيهات يسمع صوتهن فمن يجيب المستجير. وألوف أسرانا غدوا بالسجن في الزمن المثير، إضرابهم درس لنا والوضع مأزوم خطير، فالكل صودر حقه وينوء بالوضع الخطير. وتراه رغم شحوبه ويضيء كالقمر المنير، والداء ينهش جسمه والبعض مكلوم كثير، والبعض يركب موته والبعض يركض في السرير، ويئن تحت سياطهم في الخلد بالرمق الأخير، والبطن خاو أخمص من بعد خبز أو فطير، والبطن خاو أخمص من بعض خبز أو فطير، ويسد ثورة جوعه بالماء يحكم والعصير، والمزن تذرف دمعها في شهر نيسان المطير. يا رب فاجبر كسره من كل مكروه عسير. رباه وحد شملنا واقض الديون عن الفقير، بالعز أكرم أمتي بالنصر والرزق الوفير، وثرى بلادي يخصه بالطل والغيث الغزير، 60 تعكب 5 والغزو شر مستطير، صلبت فلسطين التي بالأمس باركها البشير، وشهيدنا يروي الثرى ويلوذ بالرب القدير، فغدا تعود ديارنا بالكهف أرضا والحصير، والقدس عاصمة لنا والمسجد الأقصى ينير، مني سلام خالص يا أيها الجمع الغفير. وأبث عطر محبتي لأخي المحاضر والمدير، وأبوح صدق مشاعري في يوم تحرير الأسير، فجميل شاعر أمة ورث القوافي عن جرير، فلما العروبة أخفقت في حسم إعلان النفير، يصيد فيك أحبتي بالصيف يلفحها الهجير، وبها قضيت يفاعتي في موئل الخير الكثير، ورحلت عنك مبادرا في غربتي نعم السفير، سأعود نحوك قانعا وأغض خطوي بالمسير، وأنيق راحلة النوى كالطير من وله أطير، وأزور نجد مودعا للصحب في نادي الأمير، كانت تقام بمعذر والآن في حي الغدير، عشق الرياض بمهجتي ويفيض من صدق الشعور، وبها الثقافة ثرة والفضل يرجع للوزير، ندواتها وبيوتها للضيف تومر بالحضور، فهنا عرفت كرامها كالصيد من آل السدير، وبنو سعود أشاوس والجود نهج لا يضير، شاهين وأعرك أسرة بالحب تحيا والضمير، بدوي سيد قومه والشبل أحمد يستنير، وجنيد عنوان الوفاء والشكر للرجل الوقور، فالشيخ أحمد قدوة وأعده نعم المشير، آل المبارك راشدون يمتاز بالعلم الغزير، دار المريبد واحة وتموج بالكرم الوفير، آل العقيل أحبتي وأزور بالنزر اليسير، وإذا نسيت لندوة بالود رائدها جدير، يا رب ضمد جرحنا والحلم تقرير المصير. والسلام عليكم.